عليكم السلام أحبتي. أهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة رقم 689، وهي عن التفصيلات الفقهية في موضوع الاستنجاء. أنا طبعا أكرر للأسف لأننا ننقل هذا، لكن حين ننقل هذا الكلام ليس فقط نوضح التخلف بتاع التفصيلات في موضوع الطهارة عند الفقهاء، ولكن أيضا لكي نثبت أنهم رجس، يعني عندهم رجس عقيدي في إسناد أحاديث للنبي وفي تشريع ما لم يعني يأتي به رب العزة جل وعلا في القرآن الكريم. وأيضا هذا الرجس العقلي جعلهم بقى يعني يخوضون في كلام مقزز جدا. الاستنجاء، أو يعني ربنا سبحانه وتعالى ذكرها في كلمة تقول أو جاء أحد منكم من الغائط. وطبعا ربنا سبحانه وتعالى بيكلم ناس عاقلين بتفهم، ومعروف ان الواحد لا يذهب للغائط الا للبول و يعني للبراز، لا مؤاخذة. ما فيش واحد بيقعد قدام الناس ويتبول ويتبرز، يعني لا يجوز، حتى بيسموه الخلاء، يعني بيروح حتة بعيد، او يعني بيسموه الحمام، بيسموه الكبانيه، بيسموه المراحيض، بيسموه الريستوروم. لكن هو ده طبيعة البشر، وبكده بيختلف البشر عن الحيوانات. الحيوان بينزل ويأكل ويتبرز ويتبول عادي جدا، ما فيش أي حاجة، ما فيش أي إحساس إلى آخره، وما بيقومش بتطهير نفسه. بتبص بقى في برنامج عالم الحيوان مثلا أو غيره، بتلاقي مثلا الفرسة تولد الفرسة، والفرسة تنزل، وبعدين بعد كده تمشي. الفيلة بتولد الفيل الصغير بيمشي، ما فيش فيلة بقى بتقعد تمسح لابنها أو إلى آخره. لكن البشر من الأول ما الولد يولد أمه بقى اللي بتنظفه. لما يتبول أو يتبرز لابد أمه اللي تنظفه. بعد كده تعلموا إزاي ينظف نفسه، إزاي يروح على القصرية، إزاي كذا إزاي كذا. دي حاجات موجودة من أول أبونا آدم لغاية دلوقتي، يعني مش محتاجة إن الجماعة المتخلفين بتوع الفقه يقعدوا بقى يخشوا في موضوعات الاستنجاء، اللي هو سموه الاستنجاء، اللي هو الطهارة من الغائط بالذات والبول. طبعا ده هم عملوا طبعا آداب بقى، ان انت تخش الحمام مش عارف بايدك برجلك الشمال ولا برجلك اليمين، وتقول وانت داخل تقول كذا كذا، وانت طالع تقول كذا كذا. عملوا بقى لها طقوس وبتاع زي ما تكون انت بتؤدي عبادة. طبعا انا هقول ان الكلام ده طبعا كان مقرر علينا في الفقه، وكان حاجات مخزية جدا، وكنا بنوصل بعض ونضحك. والراجل المدرس كان بيبقى مكسوف. انا اتذكر ان يعني وانا في الجامعة صديق ليا جاب لي، قال لي انا اختي مش عارفة تقرا الكتاب الفقه الموجود عليها ده، طب ممكن تشرح له لها؟ فين قال لي. فجابها لي 12 13 سنة. جيت اقرا، الله، احكام الاستنجاء نهار مش فات. اقول للبنت دي ايه؟ احكام الغسل. وطبعا هو في احكام الاستنجاء بيقول لك المرأة تعمل كذا وتمسح كذا وتروح على الحتة الفلانية. قلت يا ابني خد اختك، ما اقدرش اتكلم معاها الكلام ده. طبعا الازهر طبعا دخل البنات في التعليم، وفي نفس المناهج يا اخي، المناهج الوسخة دي موجودة لغاية دلوقتي، ودرسوها للبنات، وما اعرفش الكلام ده ازاي يعني. المهم، احنا قلنا طبعا ان الاستاذ الشافعي هو اول واحد عمل كتاب الام للشافعي، اللي هو الموسوعة في الفقهية. وبعد كده توالت الموسوعات لغايه لما جه ابو حامد الغزالي، وده راجل صوفي وكان زعيم للصوفية او مفكر للصوفية، بالاضافة الى زعامته للفقهاء. وهم حتى بيسموه حجة الاسلام. استغفر الله العظيم، زي ما يكون الاسلام بدون حجة، لغايه لما الاستاذ الغزالي ظهر. قل فلله الحجة البالغة وتلك حجتنا اتيناها ابراهيم على قوم. لكن هم عملوا بقى الغزالي المتوفى 505 هجرية، عملوه هو حجة الاسلام. هو راجل كافر عريق، وأدل شيء على كفره وكتابه اللي سماه إحياء علوم الدين.
اللي هو مزج فيه بين الفقه وبين التصوف. طبعا له كتب تانية في تقرير التصوف بالذات زي كتاب مشكاة الأنوار، لكن المهم عندنا هنا في كتابه اللي هو إحياء علوم الدين ان هو خصص الأبواب الأولى أو الكتب الأولى، هو مقسمه إلى كتب يعني إلى كتاب كذا وكتاب كذا وكتاب كذا، وبعدين جاب طبعا الكلام عن التصوف تحت عناوين جذابة جدا ما بيقولش فيها تصوف إلى آخره. أهم شيء احنا هناخد فقرة ونعتذر مقدما عما ننقله مما جاء به في كتاب أسرار الطهارة في كتاب إحياء علوم الدين. قال يعني علوم الدين ماتت والأستاذ الغزالي هو اللي جاء أحياها. كتاب أسرار الطهارة يتحدث فيه الغزالي عن كيفية تعليم النبي أصحابه الخراءة. برضو أنا آسف اوعى تزعلوا مني، بس هو ده الكلام الموجود. يعني كان النبي بيجي بيعلم أصحابه إزاي يخروا. ده كلام الغزالي، ده مش كلام جوز خالتي، ده كلام الغزالي. نقرأ يا سيدي. يقول طبعا مستشهد بأحاديث شيطانية. معظم الأحاديث على فكرة اللي كتبها الغزالي معظمها اخترعها من عنده هو يعني معظمها ما كانش موجود قبل كده، هو اللي جابها من دماغه هو. وتم التنبيه على هذا في من قام بتحقيق كتاب إحياء علوم الدين. يقول لك بقى وفي حديث سلمان رضي الله عنه علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم كل شيء حتى القراءة، فأمرنا ألا نستنجي بعظم ولا روث، ونهانا أن نستقبل القبلة بغائط أو بول. خلي بالك حكاية الاستنجاء بالحجر ديت موجودة جدا وبكثرة في كتب الفقه اللي احنا كنا بندرسها. ولكن حديث سليمان علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم كل شيء حتى القراءة، الحديث أخرجه مسلم وقد تقدم في قواعد العقائد. وخرجوا لبعض الصحابة من الأعراب وقد خصموا لا أحسبك تحسن الخراءة. قال بلى وأبيك إني لا أحسنها وإني بها لحاذق. ده أنا يعني خبير في حكاية غلق أبعد الأثر وأعد المدر وأستقبل الشيحة وأستدبر الريح وأقعي إقعاء الظبية وأجفل إجفال النعام. طب حد فهم حاجة بالموضوع ده؟ ده يعني الموضوع ده عايز أبحاث يا أخوان. بيقول لك أولا بقى كده يشرح بقى الغزالي، يقول لك الشيح نبات طيب الرائحة بالبادية، والإقعاء هنا أن يستوفز على صدور قدميه، والإجفال أن يرفع عجزه يعني المؤخرة بتاعته. ويقول لك ومن الرخصة أن يبول الإنسان قريبا من صاحبه مستترا عنه. يعني من الممكن جدا أنت تتبول جنب صاحبك بس تكون مستتر عنه. وحديث البول قريبا من صاحبه متفق عليه من حديث حذيفة. يعني الناس كلها اتفقوا على حكاية حديث حذيفة ان الناس يعني تتبول جنب بعضها. يقول لك خرب بيته خرب بيتك يا غزالي. يقول لك فعل ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم مع شدة حيائه ليبين للناس كيفية الاستنجاء. دول مش كانوا أعداء النبي؟ يبقى مين أعداء النبي يا أخوانا؟ ثم يستنجي بمقعدته بثلاثة أحجار. يعني جاز 3 حجارة ويستنجي بهم، يعني يمسح بهم البراز يعني. فإن أنقى يعني إذا نظف كويس بال3 أحجار يبقى يستعمل رابع. إذا يجيب واحد احتياطي يعني حجر رابع احتياطي. فإن أنقى ولا استعمل خامس يبقى المفروض يكون مجهز برضه حجر تاني خامس. يبقى إذا طول النهار يقعد يدور في أحجار ويجهزها جنبه عشان خاطر لما بيقول لك لأن النقاء واجب والإيتار مستحب. الإيتار يعني أي الوتر 3 ف5. قال صلى الله عليه وسلم من استجمر فليوتر. يعني الواحد اللي هو بيستعمل الأحجار يبقى يعملها وتر، يعني يعملها 3 يعملها 5 يعملها 7. لو عملها 4 هيخش النار. ده يعني حديث من استمجر فليوتر متفق عليه من حديث أبو هريرة. متفق عليه يعني كل الناس جم وقعدوا وقال له ايه رأيكم في حديث كذا كذا؟ قالوا يس سير كلهم من اول بقى مالك لغاية اخر واحد في عصر الاستاذ الغزالي. قال لك بقى الطقوس بقى ازاي بقى يعني يمسح بالحجر. قال لك يأخذ الحجر بيساره ويضعه على مقدم المقعدة. طبعا انتوا عارفين المقعدة اللي هي المؤخرة قبل موضع النجاسة، ويمر بالمسح والإدارة إلى المؤخرة
ويأخذ الثاني وضعه على المؤخرة كذلك ويأمره إلى المقدمة، ويأخذ الثالث فيديره حالا المسربة إدارة، فإن عسرة الإدارة ومصحف المقدمة المؤخرة أجزاء، ثم يأخذ حجرا كبيرا بيمينه والقضيب بيساره، القضيب اللي هو العضو الذكري، ويمسح الحجر بقضيبه، نهارك مش فاهم، ويحرك اليسار فيمسحه في ثلاثة مواضع أو في ثلاثة أحجار أو في ثلاثة مواضع من جدار مش عارف، إلا أن لا يرى الرطوبة في محل المسح. فإن حصل ذلك بمرتين أتى بالثالثة، ووجب ذلك إن أراد الاقتصار على الحجر، وإن حصل بالرابعة استحب الخامسة للإطار، ثم انتقل من ذلك موضع لموضع الآخر، ويستنجي بالماء، يعني بعد كله بقى يبقى الماء بأن يفيده باليمنى على محل النجو، يعني محل، ويدلكه باليسرى حتى لا يبقي أثر يدركه الكف بحس اللمس، ويدركه الاستقصاء فيه بالتعرض للباطن، فإن ذلك مبعث الوسواس، ولا يعلم أن كل ما وصل إليه الماء فهو باطن، ولا يثبت حكم النجاسة للفضلات الباطنة ما لم تظهر، وكل ما هو ظاهر وثبت له حكم النجاسة فحد ظهور أن يصل الماء إليه فيزيله، ولا معنى للوسواس. وقول عبد الفراغ المستنجاء اللهم طهر قلب من النفاق وحصل فرجي من الفواحش، ويدلك بيده يده بحائط الأرض، يعني بعد كده يروح جاي مسح ايده بالأرض، بالحائط يعني بالحيطة، يعني يروح جاي مسح ايده بالحيطة أو بالأرض، إزالة الرائحة إن بقيت، والجمع بين الماء والحجر مستحب. طبعا هنقعد نشرح ونقول إيه، لكن هو ده بقى الفقه السلفي. على فكرة الغزالي لما كان بيكتب الكلام ده الهجس ده كان الحروب الصليبية ابتدت، وبدل ما الناس يعني تهب لمقاومة الحروب الصليبية كان الغزالي بيقول لهم يعني ليس في الإمكان أبدع ما كان، ويتعلموا بقى إزاي لا مؤاخذة يعني إزاي تخروا. أنا آسف جدا بس هو ده يعني ده الرجس، ده الرجس على الذين لا يعقلون الذين لا يؤمنون، وتحول هذا الرجس إلى تشريعات مخزية ومخجلة. أهلا وسهلا بكم أحبتنا ونكون حضرتكم القرآن في قناة أهل القرآن تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.